في قصة واقعية حصلت في أيام البابا كيرلس السادس. كان البابا كيرلس طبعا زي ما احنا عارفين رجل الصلاة، وبالأكتر يحب التسبيحة جدا. فكان معلم شعبه ومعلم الشمامسة كلها إن هم في كنايسهم يصلوا دايما التسبيحة. مش بس كده، كان هو بنفسه ساعات ينزل يلف على الكنايس اللي حواليه يصلي معاهم التسبيحة ويطمن إن الشعب أو الشمامسة بيصلوا التسبيحة في الكنايس. وكان في إحدى كنايس القاهرة المحيطة بالمكان اللي كان قاعد فيه البابا كيرلس، كان في معلم قديس اسمه المعلم كامل. والمعلم كامل كان معلم ضرير، وكان يروح الصبح يصلي تسبيحة باكر قبل ما تبتدي رفع بخور باكر والقداس. وكان عادة بيصلي لوحده، مفيش غير شماس واحد وحيد. كان دايما المعلم مجرد ما يبتدي التسبيحة يلاقي الشماس ده من الناحية التانية بيرابع معاه. وطبعا عشان المعلم ضرير ما كانش بيشوف الشماس، لكن كان بس بيسمع صوته وحفظ صوته تماما. لحد ما في يوم من الأيام نزل المعلم كامل وراح الكنيسة عشان يصلي تسبيحة باكر كالعادة، وبرضه كالعادة سمع صوت الشماس اللي جنبه الناحية التانية بيرابع معاه. لكن في نص التسبيحة لقى الصوت اتقطع، ولقى مكانه صوت أجش قوي كده بيرابع مع التسبيحة. المعلم استغرب، لكن بعد شوية ابتدى يميز إن ده صوت البابا كيرلس السادس نفسه. فرح جدا المعلم إن البابا كيرلس جاي يصلي معاهم النهاردة التسبيحة، وبعد كده أكيد هيصلي القداس. بعد ما خلصت التسبيحة جري المعلم بسرعة على البابا كيرلس وعمل مطانية وباس إيديه وقال له: معقولة يا سيدنا قداستك بنفسك جاي معانا النهاردة تصلي التسبيحة وإيه تصلي كمان القداس؟ البابا كيرلس فرح جدا بالمعلم وطبطب عليه وقال له: أنا فرحان إنك بتصلي التسبيحة ونفسي تشجع بقية الشمامسة يجوا يصلوا معاك. فالمعلم قال له: وده ما فيش غير شماس واحد اللي يعني كل مرة بيجي هو ده الوحيد اللي بيصلي معايا التسبيحة. نفسي كل الناس تحب التسبيحة زيه كده، بس هو راح فين؟ هو ليه اختفى؟ طبعا عشان قداستك اللي بتصلي التسبيحة هو سحب نفسه ومشي. بس سلم عليه يا سيدنا، ده يستحق انك تسلم عليه زي بالظبط، لانه هو كمان مهتم بالتسبيحة. تعالى يا حبيبي سلم على قداسة البابا. فوجئ المعلم بقداسة البابا بيطبطب عليه وبيقول له: يا معلم، اللي كان بيصلي معاك ده ملاك من نور، كان ربنا بيبعته علشان يرابع معاك التسبيحة وما تصليهاش لوحدك. وأنا لما دخلت وشفته عرف إن دوره النهاردة كده انتهى، فطلع يكمل تسبيح في السماء وسابني أنا أسبح معاك على الأرض.